لو انت بتفكر انك ازاي تنجح وانت في سن صغير، فاتفرج على الفيديو دوت عشان انا متأكد ان هو هيفيدك بشكل كبير. طيب انا مين؟ انا واحد اتعلمت الجرافيك، اتعلمت التسويق، اتعلمت البرمجة. الحمد لله اشتغلت في التلاتة، وحاليا انا بدير فريق تسويق كامل انا اللي بديره. وهقول لك الحاجات اللي قابلتني وكنت عايز حد يقولها لي في الوقت دوت، وكان نفسي طبعا في الوقت دوت حد يقول لي اعمل ايه وانا ماشي في الطريق دوت. لكن اكتشفت الموضوع دوت لوحدي، وانا دلوقتي جاي اقول لك بكل بساطه. بص، في بدايه الطريق اول حاجه كده وانت بتقول بسم الله هتقابلها، هو ان انت متعدد الشغف، او اللي بقول عليه انت مشتت. اول حاجه وانت بتقول بسم الله كده هتقابلها هو ان انت مشتت. مشتت بمعنى ان انت مش عارف تبدا بايه، مش عارف تبدا بالجرافيك ولا البرمجه ولا المونتاج، او مش عارف تبدا بانهي مجال، وانت مش عارف هل المجال دوت اصلا هينجحك ولا لا. يعني بكل بساطه مش عارف انت انهي مجال اللي هتنجح فيه. واحب اقول لك طالما انت في سن صغير فدوس، اتعلم اي حاجه. اي حاجه تقابلك اتعلمها. انا زي ما قلت لك اتعلمت جرافيك، اتعلمت تسويق، اتعلمت برمجه، فيعني اتعلمت 3 مجالات. فانت اي حاجه تقابلك اتعلمها، وانت هتلاقي ان انت حابب مجال معين. بعد ما تتعلم كل المجالات او اساسياتها على الاقل، انت هتلاقي ان انت حابب مجال معين. يعني انا مثلا حبيت التلاتة، وعادي ان انت تحب اكتر من مجال، مش لازم مجال واحد. انت في السن دوت عندك وقت، عندك صحة، فاتعلم. اتعلم وما تقولش لا لاي حاجة تتعلمها. اي مجال يقابلك قول طب ما اتعلم اساسياته واعرفه. يعني اي اساسيات اي مجال هتفيدك في حياتك العملية بعد كده. الجرافيك هيفيدك، التسويق، البرمجة، اي حاجة هتتعلمها في حياتك هتفيدك. فما تقولش لا انا هضيع وقتي في المجال دوت وخلاص، لا انا اتعلم الحاجة اللي بحبها. لا، اي مجال تشوفه جديد اتعلمه، اي مجال يظهر جديد زي الذكاء الاصطناعي او كده اتعلمه. تالت حاجة ما تتعبش نفسك. بمعنى ايه المعلومة اللي انا قلتها لك ديت؟ بمعنى ايه؟ بمعنى ان دلوقتي الحياة بسيطة، فما تصعبهاش على نفسك. يعني حاول ان انت تستغل التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي والحاجات الجديدة اللي بتظهر ان انت تخلص شغلك بشكل اسرع. يعني بمعنى مش لازم تعمل مجهود كبير عشان تكون انت كده بتشتغل صح. لا، طالما انت خلاص نويت ان انت تدخل المجال بتاع التكنولوجيا والعمل الحر وكده، فاعرف ان انت اي حاجة هتبسط عليك شغلك فدي حاجة حلوة واستفيد منها. رابع حاجة ان انت ابدأ وما تفكرش. بمعنى البني ادم بطبعه عقله ما بيحبش ان هو يعمل مجهود، فعقلك اول ما بيحس ان انت بتفكر في شغل وكده فهيحاول ان هو يدور على اي حاجه عشان تخليك ما تبداش. فابعد عن التفكير، ما تخليش عقلك هو اللي يفكر، خليك انت اللي متحكم في عقلك. انت خلاص خدت القرار ان انت تتعلم اي مجال، اتعلمه وما تفكرش. طب النصيحه بقى المهمه اللي لازم ان انا اقول لك عليها فعلا وهتفرق معاك، هو ان انت ما تسمعش لاي حد بيقول لك انت لسه صغير. في الزمن اللي احنا فيه دوت الصغير لازم يجيب فلوس عامه، لان انت لو تربيت على ان انت لازم تكون كبير عشان تجيب فلوس فانت مش هتجيب فلوس خالص. هتبدا تجيب فلوس وانت عندك 20 سنه، معلش هتبقى 40 سنه، فانت 20 سنه بس تجيب فيهم فلوس. فليه ال 20 سنه دول ما يكونوش 30 سنه؟ فخلي ادراكك كبير، لان انت في زمن محتاج ان انت تكون فاهم في كل حاجه. وفي نهايه الفيديو احب اقول لك انا البوصله وجاوجك في طريقك، وسلام يا صديقي.